السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا بخير. قبل ما نبدأ في الفيديو، لو ما شفتناش قبل كده ياريت تعمل اشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، ولو متابعنا ما تنساش تعمل لايك للفيديو. ان شاء الله فيديو النهاردة بيتكلم على ازاي تعمل ساعة رقمية على برنامج المايكروسوفت اكسل زي ما ظاهرة معانا بالشكل ده كده. اليوم والتاريخ والساعة الرقمية، ولو لاحظنا نلاقي هنا العداد شغال أو الثواني شغالة اهي. دي طريقة. والطريقة التانية، لو احنا عندنا ضغطنا على الزرار ده اللي هو مكتوب عليه الساعة الآن، تظهر لنا بالشكل ده كده، وهنلاقي اليوم ساندي، التاريخ 14/2 والساعة الساعة 9، وده العداد الثواني شغال. ده بشكل يوزر فورم، يبقى احنا عندنا ساعتين بالشكل ده. فخلينا نشوف الطريقة. فهنقفل الشيت ده أو الملف ده وهنعمل ملف جديد. نيجي على سطح المكتب ونقول له نيو مايكروسوفت اكسل، هنفتح شكل الجديد. فطبعا احنا هنعمل الطريقة الأولانية اللي هو عندنا ثابتة أو الثابت كده. هنحدد اللي احنا عايزينه ونكتب مثلا الأرقام والحجم، نكبر ده ونقول له بوردر كده بالشكل ده. هنكتب هنا مثلا اليوم، وهنا التاريخ، وهنا الساعة. تمام كده. احنا دلوقتي عاوزين يظهر معانا هنا اليوم وهنا التاريخ وهنا الساعة. هنيجي ازاي؟ هندخل على الفيجوال بيزك من هنا كده، هيظهر معانا بالشكل ده. وطبعا لو ما عنديش الفيجوال بيزك ظاهر، ممكن نضغط على مفتاح الت مع F11 هيفتح معانا بالشكل ده، واسرع حاجة يعني. تمام. احنا عندنا طبعا هنا لو لاحظنا هنا صفحة الفيجوال بيزك وهنا المايكروسوفت اكسل. انا عايز يظهر معايا التاريخ في الخلية اللي هي F6 اهي F6. تمام. فاجي هنا في الفيجوال بيزك وهنا في الشيت 1 اللي انا شغال عليه، دبل كليك وهختار من السهم ده، هختار ورك شيت. هكتب له هنا المسار اللي انا هشتغل عليه، اقول له شيت 1 دوت الرينج اللي انا عايز يظهر فيه التاريخ رينج، واقول له افتح قوس ودبل كوتيشن. انا طبعا عايز هنا لو لاحظنا عايزين في التاريخ يظهر في F6 F6. تمام. اكتب له هنا F6 دبل كوتيشن واقفل القوس واقول له دوت فاليو. اول ما اضغط على في هيتصل معايا تاني واحدة، هنزل عليها بالسهم وده اضغط على مفتاح تاب، اقول له بيساوي ايه ديت اللي هو التاريخ. تمام كده اهو. لو انا طلعت هنا بره وضغطت في اي حته كده هيظهر معايا التاريخ. تمام. انا عايز يظهر معايا اليوم هنا، فهرجع تاني واضغط انتر واقول له شيت شيت 1 دوت رينج، برضو هفتح القوس دبل كوتيشن. انا عايز F5 اللي يظهر فيها اليوم F5
دبل كوتيشن واقفل القوس واقول له دوت فاليو، برضه هنزل عليها اهي واقول له تاب، واقول له هنا بتساوي، هقول حاجة تانية مش هقول بقى ديت، هقول application دوت worksheet function هننزل عليها كده اهي، وهنضغط على تاب دوت تكست تاب كده، وهنفتح قوس. لو لاحظنا هنا بيقول لنا الارج او الرانج، تمام. هنكتب هنا ديت، وهناخد علامة الكوما، وهنفتح دبل كوتيشن، وهنكتب دي 4 دي، نقفل دبل كوتيشن ونقفل القوس كده، تمام. لو جينا هنا بره وضغطنا كليك في اي حته هيظهر لنا معانا ادي اليوم. عايزين يظهر معانا هنا الساعه، اجيبها ازاي؟ برضو اقول له كده انتر، واقول له حاجه تانية خالص اللي هو الحدث بتاعنا، دو انتر، دو ايفنتس وادي انتر، واقول له شيت 1 دوت رانج بتاع القوس دبل كوتيشن. عايزينها فين؟ في F7 دبل كوتيشن في القوس، وهنا هقول بيساوي تايم او انتر، وهكتب له لوب اللي هي اقفل بيها المعادلة. ولو خرجنا هنا هيظهر معانا ادي الساعة شغالة بالثواني، وعدد الثواني شغال معانا بالشكل ده كده. طبعا لو عايز اعمل شكل جمالي شوية احدد ده كده واديله لون، اي لون يعجبني، وادي الخط مثلا كده، او يعني خط مثلا كده، اي خط يعني اي اللون اللي يعجبني، تمام كده، تمام. دي الطريقة الاولانية، دي اول طريقة اللي تظهر بيها الساعة الرقمية. الطريقة التانية اللي هي طريقة المفتاح اللي بيظهر هنا، واضغط عليه يظهر لي يوزر فورم فيه الساعة واليوم والتاريخ. اول حاجة انا هاجي هنا مثلا اقول له insert، نعمل insert، وهجيب شكل المفتاح وهحطه هنا كده، واكتب عليه مثلا اسميه باسم الساعة او التاريخ او الاسم اللي انا عايزه، اقول له الساعة الان، تمام كده. وهعمل فورم كده شوية، اكبر الخط على قد ما انا عايز، اقول له خليه في النص كده، تمام. عايز يظهر معايا يوزر فورم، طبعا زي ما احنا عارفين هندخل برضو على الفيجوال بيزك، لكن هنا هنيجي في insert واقول له insert user form، هتظهر معانا الشكل ده كده. هنكبرها او على زي ما انا عايز. هاجي هنا هختار حرف الايه ده اللي هو الليبل، اعمله كده واخد منه نسختين كده الشكل ده كده، تمام. هيظهر معانا طبعا الشكل ده. هنحددهم كده 3، وهنيجي ننزل هنا على في القائمة اللي على الشمال، والقائمة اللي على الشمال، وهننزل ندور على الفونت، الفونت اهو، نضغط على ال3 نقط هيظهر لنا كده. هنختار حجم الخط اللي عايزين يظهر بيه الشكل بتاعنا، هيبقى كده. نيجي تاني عايزين الشكل ده يبقى شفاف، هنخش على الباك ستايل، نختار 0
0 فريم. يبقى كده لو احنا جينا هنا وعملنا له كده هتظهر معانا كده. تمام. احنا طبعا عاوزين حاجة تانية، اللي هو مثلا لو انا عايز اكتب كلمة اليوم هنا والتاريخ، فهاجي على الحرف ده اللي هو الاي بي وهحدده كده واكتب هنا. ماشي. وهنا برضو نفس الموضوع كده، او ممكن اخد الكوبي واقول له بيست. ده اهو اكتب هنا. طبعا الاول برضو اعمل له البروبرتيز بتاعتهم واقول له الفونت، اختار الفونت البولد انا عايز اسميه كده، اسميه اليوم. هنا التاريخ، وهنا الساعة. تمام كده. انا عاوز دلوقتي لما اضغط على المفتاح ده يظهر لي الفورم او اليوزر فورم بتاعتي. هعمل ازاي؟ هضغط هنا كليك يمين واقول له انزل على الساين مايكرو كده اهو. تمام. كده الساين مايكرو واقول له نيو، اللي هو طبعا لما اضغط على المفتاح يظهر لي اليوزر فورم. فانا هقول له هنا طبعا احنا عارفين دي اسمها يوزر فورم 1، فانا اسميها اقول له يوزر فورم 1. معلش يوزر فورم 1 دوت شو يظهر لي اليوزر فورم. يعني كده اهو ظهرت معايا اليوزر فورم. انا عايز اخد الاوامر بتاعتي كده. طبعا انا عايز يظهر في الليبل 1 اللي هو اليوم، الليبل 2 التاريخ. هاجي هنا اقول له يوزر فورم يوزر فورم 1 دوت ليبل 2 عايز 2 اللي يظهر معايا التاريخ. اقول له دوت كابشن، دي التاني واحدة اهي CA كابشن، اقول له تاب بتساوي ديت تمام. تاني حاجة أنا عاوز يظهر في الليبل 1 يظهر معايا اليوم. أقول له يوزر فورم يوزر فورم 1 دوت ليبل 1 دوس على التاب دوت كابشن نفسها اقول له تاب بتساوي زي ما عملنا في المرة الأولانية. هنكتب application دوت work sheet function دوت text. هنفتح القوس بتاعنا وهنكتب date هناخد علامة الكوما 2 دبل كوتيشن
دي دبل كوتيشن ونقفل القوس. تمام كده. طبعا احنا لو جينا هنا وضغطنا على المفتاح او كلمة ساعة الآن هيظهر معانا ادي اليوم صندي والتاريخ 14/2. طيب انا عاوز يظهر معايا الساعة، يبقى اخش تاني واكمل. هاجي هنا على اليوزر فورم دي ودبل كليك كده هنا واقول له يوزر فورم، بس هنا بدل كليك هقول له ندوس على السهم وهنختار اكتيفيت. اختار اكتيفيت. طبعا كل ده مش محتاج، ده هقول له ديليت. كده طبعا ده برضه اللي انا محتاجه اقول له اليوزر فورم، واقول له الحدث بتاعنا اللي احنا عملناه برضه دو انتر دو ايفنتس انتر، واقول له يوزر فورم يوزر فورم 1 دوت ليبل 3. معلش كده يوزر فورم 1 دوت ليبل 3 دوت كابشن اهي بيساوي طيب، وانتر واقول له لوب ليقفل بيها اقفل بيها المعادلة. تمام كده. ولو جينا هنا رجعنا وضغطنا على الساعة هيظهر لنا بالشكل ده. طبعا انا عايز يظهر الشكل ده بشكل جمالي شوية عن كده، فهرجع تاني هنا على اليوزر فورم لو ضغطت عليها كده، وهاجي هنا على الباك كولر اضغط عليه واختار اللون ده مثلا كده معايا. عندي مثلا كلمة الساعة والحاجات دي ممكن برضه نختار لها لون تاني غير كده. لو هنختار لها الازرق ده مثلا برضه هتبقى شكل واحد، بحيث ان انا لما ارجع هنا واضغط كده تظهر معايا بالشكل ده. فانا في الحالة دي انا معايا ساعتين، ساعة بالشكل ان انا اضغط على الساعة الان يظهر لنا بالشكل ده بشكل جميل. ولو ضغطت طبعا كده دي ثابتة معانا وشغالة. طبعا انا كده خلصت الملف بتاعي، فانا عايز احفظه. طبعا هقول سيف كده تمام، هيظهر معايا بالشكل ده يقول لي مايكرو. تمام. فانا اجي هنا على فايل واقول له سيف از. تمام. وهختار الصيغة بتاعت اللي هي الاكسل مايكرو واقول له سيف. طبعا هو في واحد في ملف ده بنفس الاسم، فانا هغير الاسم بتاعه وهسميه اي اسم. كده مثلا واقول له سيف. تمام كده تمام. ظهر معايا هنا اهو اللي هو ده. طبعا هيفتح معايا اقول له enable content كده اهي ظهر معايا. تمام كده بس. فلو عجبك الفيديو ما تنساش لايك للفيديو والاشتراك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.